صباح الخير عليكم خوتي خواتاتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا لاباس وباش ما تمنيتو يا ربي. اليوم كالقاعدة فيديو جديد ونهار جديد مع قناة عيشة. اليوم غادي تتابعوني على هذا الفيديو من الاول حتى التالي ان شاء الله، ونتمنى الفيديوهات ديالي يجيوكم خفاف على القلب، وديروا لنا ديك البصيمه كنقولها ونعاود، الله يديرها لكم في مقام رسول الله العزيز. ايوا هادشي اللي كاين في هذا النهار غادي نشاركو معكم، وكنسلم عليكم داخل المغرب وخارج المغرب. خوتي وخواتاتي كما قلت لكم كنوضوا كالعادة، كنتوضاو، نصليو الله يتقبل الجميع، كنديروا الفطور ديالنا باش ما قسم الله، كندوزو للكوزينه نوجدوا الغدا ديالنا باللي كاين ونشاركوه مع خوتي وخواتاتي. وهادشي اللي كاين في هذا النهار ديال داخلش لعند قناة عيشه، نتمنى ان شاء الله يدخل ويشترك فيها. قناة بسيطة، قناة متواضعة، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. وبقاو معايا دابا ما تمشيو فين. دابا عندي الرز هنا ها هو دا درتو في البانيو، غادي ندير له الملحة هي بسم الله، وغادي ندير له الماء بسم الله، الماء طايب حتى يرطب، عاد نغسلو من هذيك النشا حتى كيتنفخ، عاد نغسلو من ديك النشا ان شاء الله باش ما تتعجنش المقلوبة ديالتنا. ها هي دابا غادي نخليه حتى يرطب، وغادي ندوزو عاوتاني ديالي مع الدجاج مع البانيو ديال الروز. الشيفلور راني غسلته نقيته مزيان وغسلته، ودابا غادي نديرو يتقلى في الزيت، وغادي تتابعوني ان شاء الله كما القاعدة. الله يتبع لكم دعوه الخير. انا رجعت معكم، درت الزيت في المقله ها هي دي باش نقلي فيها الشيفلور، درتها تسخن. ودابا هذاك اللحم انا درته في الطاوه ها هي، رميت فيه ديك اللحم ديال الدجاج، وغادي ندير له دابا درت له شوية ديال الملحة، وغادي ندير له شوية ديال الزيت بلديه. كيتقلب كنقلبها، راه درتو في مرة واحدة حتى انا باش ما نقسموش على جوج المرات، درتو في مرة واحدة. دابا هنا كنحرك فيه كاع اللي تقلب كنقلبها. غادي تبقاو على هذا الفيديو ان شاء الله، تابعوه عجبكم كما كتعجبكم المقلوبة، هي راها زوينة، فيها ماكله زوينة وصحية. ودابا هنا كنقلبو هكا ونخليوه بلاتي عاوتاني شوية ونعاودو نقلبو. دابا هنا قليت الشيفلور حيدتو ودرت في بلاصتو هاد الشعرية هادي حتى هي نقليها، ها هو دي ها اللحيمه كتطبخ ها هي. دابا كما قلت لكم ها الروز ها هو صفيتو غسلتو مزيان ها هو، وعندي هنايا الشعرية اللي قليت ها هي، والشيفلور وهذيك اللحيمه ها هي. نتمنى ان شاء الله التصوير يكون واضح. دابا الروز اللي كاين هنا غادي ندير عليه الشعرية ها هي، ها هي درت عليه ديك الشعرية اللي مقلية. دابا غادي نجيب الفرشيطه والمعلقه، ها هي، بسم الله. غادي نخلط الرز ديالي مع هذيك الشعرية حتى يتشاركوا. ها هما، وراه رطبه فيه الملحه. دابا ها الرز ديالي، ها هو الشعرية ديالو. غادي دابا ان شاء الله ندوزو باش نردو المقلوبة طيب غير بالمهل. دابا الرز مرطب، الشيفلور مقلي، اللحم طاب نص طيبه. ودابا غادي تتابعونا على الطنجره، وهذاك الماء اللي طيب فيه الدجاج ها هو دا، ها هو دا عندي، ها هو. المهم التصوير هو هذاك، ها هي ديال الكاسرونه. دابا غادي نجيو للطاوه ديالتنا، بسم الله. ها هي مازال كتفور. غادي نجيبو الشيفلور ديالنا، ها هو يمقلي، غادي نديروه في الطاوه، بسم الله. نتمنى ان شاء الله الفيديوهات يعجبوكم، بارطاجيوه معايا، ديروا لنا ديك البصيمه. هذا مكان كنشاركو معكم اليوميات ديال الكوزينة ديالي. ودابا ها هي اللحيمه، داك ال morceau ديال اللحم ها هو هذا، ها هو. وغادي نزيد نقطع هذيك الشعرية هنا. كنشاركو معكم غير داكشي اللي كنديرو في الكوزينة ديالتنا، ما كنزيدو ما كنقصو، هادشي اللي كاين. دابا انا حركتو الشيفلور وتبعت له اللحيمه، وهنا غنكب الرز، بسم الله. ها هو، انا كبيتو في الطاوه، كبيتو كامل. وغادي ندير هكا، ها هي، ها هو دا، والرز زوين وصحي. ودابا هذاك الماء فاش طاب الدجاج ها هو دا، بسم الله. هادشي اللي كاين، طيبتو بمليحه وزويته بلديه. ودابا انا غادي نسد على الرز، نزيد واقيلا شوية الماء، ها هو، باش يتنفخ مزيان. غندوزو للكاس، ها هو. دابا ها الطاوه ديالتنا، ها الغدا ديالتنا هو هذا هذا النهار. نتمنى يعجبكم، بارطاجيو معايا القناة. غندوز نشعل البوطه، ها هي. انا شعلت عليه دابا وغنخليه حتى يبدا يشرب داك الماء، وغنشاركو معكم. وغندوز لهاد الكوزينة نضرب لها الجمعة، راها ما تمشيو فين. ها الرز ديالنا ها هو، هانتوما شفتوا تبارك الله. ها الطاوه عمرات، شتيه. هو دابا كيطيب غير بشوية، نقص عليه الغاز، ايوا بلاتي ونطلقوا عليه. دابا هي الكسعه ديالي باش نحطو المقلوبة ان شاء الله. صوبت هنا الشلاضه، ها هي مطيشه مع الثومه، درت لها شوية ديال الملحة شوية زيت البلدية. دابا غنجيب الطاوه ديالي، الطاوه ديالي ها الرز ها هو راه طاب وجا زوين. نشوف واش نعرف نهز هكا، عندها اليدين ما غاديش نقدر نهزها، غنحط غير بلالوش. هي بغيت نقلبها في الكسعه ولكني بسم الله. المهم كتسمى مقلوبه. ها هي دي كتفور. بسم الله. هاد الحيمه هي نجبدو الروز ديالنا. ها هو ديالتي، ها هي كنقدمها لكم بالصحة والراحة. ونبقى ليا غير نقول لكم بارطاجيو معايا القناة. بالسلامة عليكم، نتلاقاو في واحد الفيديو جديد. مرحبا عليكم.